تفضل يا ليو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا سقلاب، عندي طلب ليك، بما انك واحد الانسان كتصدر الثقافة وبانك انسان مثقف، حبذا تهضر للناس على الجزائر اللي اخلاط الناس، يعني النطفة مخلطه، 400 سنة استعمار تركي واغتصاب في النساء الجزائريات و136 سنة ديال الاغتصاب الفرنسيين. انت من وين انت؟ اصل دقيقه. عينيكم. معليش، انت على ما تروح تجيب اختك من الخليج؟ هاي اختك في الامارات. علاه انت؟ اختك في الامارات، على ما تروح تجيبها؟ عندكم 30 الف مروكيه في الامارات ولا اكثر كاع. روح جيب اختك من les hôtels تاع الامارات. على جاي تهضر لي على قبل 132 سنه؟ تهضر لي على حقبة تاريخية انا ما كنتش عايش فيها. انا لو كان عايش دركا تهضر لي على حاجة راني عايش فيها دركا. انا نعرف بانه المروكيات، بانه المروك من اكبر الدول المصدرة للعاهرات في العالم. يعني انا نعطيك في رقم، نتحداك تخالفه انت ولا تقول لي لا لا راك تكذب، ولا جيب لي دولة عربية فيها عاهرات كيما المروك. جاي تهضر لي المراة الجزائرية في وقت الاستعمار الفرنسي. OK معليش، احنا كنا تحت استعمار، درك انت خيرك في استقلال، راك في استقلال درك. على اختك راهي تخدم عند واش يقولوا له، عند الاماراتي، راه في رجليها تما وتبعث لك في الشهريه، باش جاي هنايا داير connexion، جاي هنايا تقود عليا انايا. انت روح جيب اختك من الامارات. انت ولادكم يا الرب العالي يفعلوا فيهم ولادكم. جاء دانيال هذاك الاسبانيولي هذاك فعل لكم في 130 طفل، يديروا في الافلام الاباحية مع ولادكم صغار براءه مساكن، يديروا معاهم في الافلام الاباحيه. وجاي خويا سقلاب انا نسقسيك، تهضر لي على المروك وحنايا كذا. انا شكون اللي يهضر على المروك؟ شكون اللي يهضر اصلا؟ شكون اللي يجبدكم اصلا؟ انا اصلا ما نحبش نجبدكم لانه ما عنديش الوقت ندوش زوج مرات في النهار ولا ثلاث مرات. شكون اللي جبد الجنابة نتاع المروك؟ شكون؟ واحد ما جبدها. خوتي يرحم باباكم، مصباحكم تفرجوا في ال live. هضرت انا على المروك؟ ياك السيد يجي provoquer ك وحده وحده. انا نهضر على النظام الجزائري، نهضر على وضعنا في البلاد، وانا نحب دائما نهضر على بلادي. ما عنده ما قودني في بلدان الناس. ومنا الحقبة التاريخية وكذا، ومنا الدولة العثمانية، ومنا وكذا. وهما 68% شعب جاهل امي، 68% اميين. المدارس غير اجباريه في المروك، اغلب المناطق في المروك ما فيهاش مدارس. المستشفيات والعلاج في المروك بدراهم، وما كاش علاج في المستشفيات، الدواء بدراهم. انا نقول لك مطحونين مطحونين والله. يا لو كان ما جاش عندهم هذه النسبة من العاهرات لو كان راهم مطحونين اكثر واكثر. المدخول نتاعكم من العاهرات. déjà هذه normalement عيب باش تهضر مع جزائري، عيب عيب. normalement باش تهضر مع جزائري لازم تحسب ألف حساب، ولا تروح تبدل الجنسيه، ولا تجيب les preuves باللي راك حارق ال passeport تاعك ومتخلي على الجنسية المروكيه باش تقدر تهضر معايا. هذه first step، الخطوة الاولى لازم تثبت لي بانك نتايا تخليت عن الجنسية المروكيه باش تقدر حتى تهضر معايا اصلا. مرخص، عايشين في الذل، عايشين بدراهم الزن، بدراهم الزن، ماء الرجال. لو كان ما يجوش الناس يبولوا عليكم في بلدكم ما تقدروش تعيشوا. دولة مبنية على الخيانة، مبنية على الغدر، مبنية على الجوساسة. أرضكم مبيوعة للكيان الصهيوني، ميليشيات عسكرية في بلادكم باش تحميكم. لو كان جيتوا رجال، لو كان جيتوا رجال المروكي، لو كان جيت راجل صح، ماشي اختك اللي تخدم عليك، تجيب إسرائيل تحميك، تكرم جنرالات إسرائيليين وهما اللي راهم يقتلوا في خوتنا في فلسطين وغزة. قائد سلاح الجو إسرائيلي تم تكريمه قبل شحال، سمانة خوتي، عنده سمانة، تم تكريمه بدرع، درع ملكية عطوها له، درع ملكية هاك. علاش تم تكريمه؟ لو كان ما جيتوش أبناء عاهرة صح، لماذا هذا السيد هذا تم تكريمه؟ علاش تم تكريمه؟ كان يرمي في الشوكولاتة والورد والياسمين على خوتنا في القطاع مساكن. واش كان يرمي عليهم؟ كان يرمي عليهم في الاطنان.